الكمخه هذه راه هي اللي عليها طلب كثير تقريبا. هذا العيد هذا كلشي غيلبس الكمخه. هذا العيد هذا كلشي غيلبس الكمخه هانتوما. وكاين ثاني كذلك هذا الموسلين هذا اللي كيجي ديال الصقلي. هذا الموسلين نيت ولا شنو هذا؟ درتو وانا فين ما كنبغي نمشي للحمام كنجغجغ اولا كنشقق لبنتي شعرها، لا هي ولا انا. بالنسبة لدوك الفراغات اللي كيكونوا، بالنسبة للتقصف ديال الشعر، بالنسبة للاخوات اللي كيعانوا من التويبات ديال الجلالب اللي خديت العواشر ان شاء الله. كنت قلت لكم مشيت للانزكان على قبال هاد المخيدات هادو اللي لها بحال هكا هانتوما، وهي راها كتخوي من هاد التقيبات اللي فيها. شتي هذه بعدا سهلات المامورين. عندهم المليفه هادو كيجوا قناضر. هاد الثوب هذا كيجي قناضر ديال الرجال. شحال دايرين هاد الثوابات ديال القناضر؟ 50 درهم. المليفه شحال؟ السلام عليكم. المليفه 80 درهم. اش من نوعية؟ كنتمنى كل اموركم تكون بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو ديال هذا النهار، فيديو جديد وروتين جديد، كنتمنى ينال الاستحسان ديالكم والاعجاب ديالكم، وما تنساونيش كيف العادة من les likes ومن التعاليق ديالكم الزوينة. الاخوات شو مالك اش كدير؟ هنايا في العشية غنمشي للحمام ان شاء الله باذن الله، وبغيت نداوي لبنتي شعرها بداك الزيت اللي شحال هذه كنت شاركت معكم في واحد النهار في واحد الفيديو. المهم الاخوات بالنسبة لهذا الزيت راه غزال، راه عرفتوا راه تقريبا من النهار اللي درته وانا فين ما كنبغي نمشي للحمام كنجغجغ اولا كنشقق لبنتي شعرها، لا هي ولا انا. بالنسبة لدوك الفراغات اللي كيكونوا، بالنسبة للتقصف ديال الشعر، بالنسبة للاخوات اللي كيعانوا من تساقط، راه زوين زوين. غنخلي لكم ال lien ديالو في اول تعليق مثبت، الاخوات اللي باغيين يشوفوا الوصفة كيفاش درت ليها. بالنسبة للزيت هو هذا، ها انتم هو هذا، شوفوا لي شوفوا راه شحال درت شحال بقى فيه. فيما قلت لكم كنمشي كنجغجغ شعر بنتي لكم، شوفوا ها راه درت ليها dégradé، قطعاتو ليها سنة مولات الصالون، سنة صاحبتي اللي في ال chantier الجديد اللي في حدا السويقه. ها انتم شفتوا. المهم ما بقاش كيما كان على اللي كان فيه قبل. المهم انا راه غنجغجغوا ليها دابا. ايوا هنا الاخوات كيف ما كتشوفوا معايا، ها انتم غندير دابا الزيت. جلسي يا ملاك، ها انتم غندير دابا الزيت في هاد. بالنسبة لهادي راها زوينة الاخوات، هادي كتنفعها هي المشطه ديالها، وفي نفس الوقت راه فيها واحد التقيبات في هاد السنية. شديها كملاك، ها انتم راه داك التخت كيبقى لتحت وكيتصفى الزيت الفوق. ها انتم شفتوا. غندير انا وهي، ها انتم غنسد هاد القطعة. جلسي، ها انتم غنحيد هذا. جلس، ها انتم شفتوا هاد القرعة هادي راها زوينة، كنت شريتها وخديتها ب10 دراهم، زوينة. شفتوا، ها انتم جلسي هكا. هادي كديري لها بحال هكا، ها انتم، وهي راها كتخوي من هاد التقيبات اللي فيها. شتي هادي بعدا سهلات الماموريه، ساهله. شفتوا كندير لها بحال هكا وكنورك، كندير لها بحال هكا وكنورك، وكيدخل الزيت في الجدوره اولا في الجدر لتحت. شفتوا ها انتم والله الا لا زوينة هاد القريعه هادي فنه، ما قال لك لا هزي قطن لا بقيت شقاقي لا والو. شفتوا ها انتم، والريحه ديال هاد الزيت حضري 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 هكا. ها انتم والريحه ديال هاد الزيت راها زوينة، الريحة ديالو عاطيه، لان راه شحال هو عندي هاد الزيت هذا، بحال قلتو هاد الزيت هذا راه خمر اولا طلق دوك كاع المكونات اللي فيه طلقوا. ها انتم يلا دوري دابا، وغنمشط ليها بحال هكا ونعاود ثاني كذلك. شفتوا شفتوا والاهم من هاد الشيء هما هاد هنايا. دوري هكا، هزي راسك بحال هكا هنا القدام، هاد البلاصة اللي عندها خاويين كندير لها بحال هكا قطيرات بحال هكا. شفتوا هاك، وكندهن ليها هاد الخاويات اللي كيكونوا عندها هنايا. شفتوا بحال هكا. وحتى لا بقات ليا شي حاجة كندير لهم. قالت لك مالك فيه ريحه الثومه، راه فيها بنتي الثومه وفيه زريعه ديال البصله، وهادو من الحويجات اللي هما زوينين كيطولوا الشعر، كيمنعوا التساقط. شفتوا كندير تاني كذلك بحال هكا. ايوا هنا جيت جمعت الحويجات ديال الحمام، السطوله، جمعت الحويجات الجلد. المهم هذا هو الروتين ديال الحمام المغربي ديالنا، ضروري من السطوله والجلده والكرسي والصنداله، يعني غاديين بقيامه. ولكن هنا الاخوات راه ضروري ما نجمع تنعيه، ولكن ضروري كنسى شي حاجة، واش غير انا ولا حتى نتوما. المهم جمعت هنا الحويجات ما حدني، كنقول راه على الله ما ننسى شي حاجة. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا دزت باش نوجد لهم الغديوه اللي قلت لكم بسيطة وسهلة، كراتان ديال الخضرة. وكانت اصلا ما بقاتش عندي الخضرة بزاف، يعني بقات عندي غير شي حاجة في الثلاجة. بالنسبة لهذا الكراتان هذا كانت درت الدنجال، كانوا بقاو عندي غير جوج حبات، درتهم في البانيني شوايه، شويتهم. البطاطا سلقتها. بالنسبة للمقله الاخوات اش طيبت فيها، درت فيها الفلافل، البصله، ال courgette، خيزو، كلشي شحرته مع العطريه، شوية ديال الزيت، القزبر والمعدنوس. كيف ما كتشوفوا درت طبقه ديال الدنجال، طبقه ديال البطاطا، ودرت من بعد ديك الخضيره اللي شحرت. وبالنسبة لل sauce béchamel اسهل منها ما يكون، يعني كلشي كتميكسيه في الخلاط. درت جوج كيسان ديال الحليب، جوج معالق ديال الدقيق، طريف ديال الزبدة من اصل حيواني، شوية الملح، شوية البزار، خلطته في ال mixeur. ومن بعد رديته فوق، درته في الكاسرونه ودرته فوق البوطه حتى عقاد ليا. ومن الاحسن ديروا الزبدة اللي تكون من اصل حيواني، كتعطي واحد البنه اللي زوينة. هنا كيف ما كتشوفوا اخر طبقه هي ال sauce béchamel. من بعد هنا راه ولدي دائما خاشي ايدي sauce béchamel. ودرت هنايا الفرماج ديال الموتزاريلا والفرماج الاحمر، ولا اي فرماج عندكم تقدروا ديروه. وحتى الفرماج الا كان الفرماج داك المربعات ديال الساندويتش حتى هو تقدروا ديروه. كيف ما كتشوفوا الكراتان خرجته من الفران جا غزال، يا سلام ما شهيتكم. وبالنسبة لهاد الحويجات راهم كيحمقوا عليهم الوليدات، وهذه فرصة الاخوات بالنسبة لوليداتكم. اولا انا بحال بنتي ال courgette ما كدورش به، خيزو ما كدورش به، كتز منه غير واحد شوية، ودخلت لهم ال courgette وخيزو، يعني كيعجبهم، وخصوصا الوليدات كيحمقوا على بحال هاد الحويجات هادو. وهاد الكراتان جا معلك، جا بالصوص ديال البيشاميل، جا غزال. والدنجال الاخوات حاولوا ما يكونش ملي تقطعوا على الطول ما يكونش طروفه، يكونوا غلاض وما يكونش ثاني رقيق بزاف، يعني يكونوا بين وبين باش يتشوى لكم وشوه مزيان في البانيني. صافي هادشي اللي كاين. الكراتان كيجي غزال وجا معلك. المهم كيف ما كتشوفوا غنتغداو ان شاء الله باش ندوز نمشي للحمام انا ووليداتي، انا وبنتي. والمهم غندوز ثاني كذلك باش نشارك معكم الاخوات. غنمشي للموظفين، وغنمشي لاساس، نمشي للموظفين وغنمشي لانزكان باش واخيرا نجيب الثوب ديال الجلابه ديالي، وغنشارك معكم حتى المحل ان شاء الله باذن الله. سبحان الله اليوم غادي نمشي نجيب تويب الجلابه ان شاء الله للعيد بالسلامة. يلاه باش نحطها عند السيدة اللي كدير الطرز ديال الابره الشرقية. المهم غنمشي نشوف التويبات اللي كاينين، اولا غنشوف المحل بالاحرى الا بان ليا شي محل زوين. انا دابا وصلت هنايا الموظفين، الا بان ليا شي محل زوين غنشاركو معكم. المهم خليكم مع الفيديو، ما تنساونيش من ال like. كامل كريب ديال كوريا كيف ما كتشوفوا هادو كاملين اللوينات كاينين. الساتان شحال داير ليه؟ 30 درهم. كاين عنده هذا الساتان، كاين هذا ديال الطروادي. شحال هادو ديال القفيطنات؟ 50 درهم. هادو ها هما كاملين في اللوينات، هادو كاملين هانتوما كيف ما كتشوفوا. وبالنسبة لهاد الكريب كوريا راه داير ليه 60 درهم للمترو كيف ما كتشوفوا، كامل عنده في اللوينات. هانتوما شفتوا، ها هو شفتوا. المهم حتى نوريكم اللون اللي اختاريت. تقريبا انا خديت هذا. المهم انا خديت هذا باش نديرو هو القفيطين ديالو. ها هو نيت راه قطعو كيف ما كتشوفوا. وكيف ما قلت لكم هذا الكريب كوريا راه كامل داير ليه 60 درهم. وكاين هادو ديال الجوهرة، ديال الكريب ديال الصقلي. هذا الكريب الصقلي شحال؟ هذا شحال؟ هذا شحال داير ليه؟ هذا 50 درهم. هذا داير ليه 50 درهم. هانتوما وهاد التويبات داير ليهم 30 درهم، هادو خفيفين بحال هكايا، القويمجات اولا قنيضرات كيف ما كتشوفوا، هادو كاملين 30 درهم. هانتوما كاملين 30 درهم. وخلاص كاينه هنايا عنده المليفه، هانتوما المليفه هادو كيجوا قناضر. هاد الثوب هذا كيجي قناضر ديال الرجال. شحال دايرين هاد التوابات ديال القناضر؟ 50 درهم. المليفه شحال؟ المليفه 80 درهم. اش من نوعية تاع المليفه؟ ديال طنجه. هادو الاخوات راه كيجوا قنيضرات ديال الرجال. هاد الثوب هذا كيجي زوين، هذا القنيضرات ديال الرجال هانتوما. وكاين هادي الكمخه، اولا هادي حتى هي كذلك مليفه. هادي هذيك المليفه محفره، هذيك دايرة 180 درهم ال couple. 180 درهم هادي المليفه المحفره. شفتوا هانتوما. وهذا المحل انا غنخرج وغنوريكم النعت ديال المحل. بالنسبة لهذا الكريب المكرش، شحال داير ليه هذا الكريب؟ كريب 30 درهم. 30 درهم. بالنسبة لهذا الكريب هذا راه داير ليه 30 درهم، ها هو عنده كيف ما كتشوفوا. كاين هذا الكريب روزا هانتوما. كاين هاد الاولى حتى هو كذلك عنده في اللوينات كاملين كيف ما كتشوفوا. وهنايا غنوريكم بلاتي تيحيدوا الناس، وغنوريكم الكمخه اللي دابا حاليا، الكمخه هاد الكمخه اللي عليها طلب كثير. هذا الموسلين هانتوما، هذا الموسلين شحال داير ليه؟ 20 درهم. 20 درهم. بالنسبة للموسلين راه عنده في جميع التلوينات، كاين الكحل هانتوما، وكاينه الكمخه. هاد الكمخه هادي شحال داير ليها؟ 180 ال copeau. 180 ال copeau. هذاك 60 درهم. ال copeau شحال كتكون فيه تقريبا؟ 32. ها انتم هاد الكمخه زوينة، qualité ديالها زوينة. هادي قال لكم première. ها انتم رطبه، بانت ليا توبها زوين. وهاد الكمخه هادي راه هي اللي عليها طلب كثير تقريبا. هاد العيد هذا كلشي غيلبس الكمخه، هاد العيد هذا كلشي غيلبس الكمخه. ها انتم. وكاين ثاني كذلك هاد الموسلين هذا اللي كيجي ديال الصقلي. هذا الموسلين نيت ولا شنو هذا؟ هذا كريب جوهره. واخا تجبد لي واحد نشوفو كي داير، نشوفو هذا كي داير ديالو من الداخل. هذا كريب جوهره، اييه زوين هذا. هذا شحال داير ليه؟ 60 درهم. 60 درهم. هذا ما كيبينش الاخوات، شفتو كي داير؟ فن هذا، فن فن فن. هذا الكريب غزال زوين، هذا يجي في القفيطنات او يجي حتى في التكاشط، كيجي فن. ها نتوما اللوينات ديالو شوفوا ليا، وزوين راه ما كيبينش. ها نتوما راه ثقيل، ها نتوما شفتوا ما كيبينش. شوفوا ليا هنايا كيفاش الواضح كي داير. ها نتوما راه كاين في اللوينات، كاين الزرق، كاين ال saumon، كاين ال saumon بارد عليه، كاين الباج، كاين الخضيضر، كاين ال rose، كاين ال bleu ciel، جميع اللوينات عنده شفتوا. وخلاص هنايا جوهره، ها هي جوهره ثاني كذلك عنده. هادو الكوكوات ديال الجوهرة، كاينه الجوهرة ال 3D ثاني كذلك، ها هي فينا هي. هادو ثاني كذلك هاد التويبات نشوفوا، هادو ديال الخيط ياك السي هشام؟ هادو ديال الخيط، هادو شحال داير ليهم؟ 40 درهم. هادو 40 درهم، 40 درهم. هادو تويبات ديال الخيط زوينين هادو شفتوا. ها نتوما. وهادو اللي شحال هادي، شوف انا تقريبا راه عندي بحال هذا. ها نتوما شفتوا هادو ديال الموسلين. هاد الموسلين ديال الصقلي شحال هذا؟ هذاك 40 درهم. هذا 40 درهم شفتوا. ها هو عنده في اللوينات. كاين ثاني كذلك هادو ديال الشبكة. هادي ما عرفتش كيقولوا لها، هادي نسات عليا سميتها. هادي شنو؟ البروكار. ها هو فينا هوايا. بالنسبة للجوهره ها هي عنده شفتوا كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبة لهاد الكوبوات السي هشام هادو هادوك 30 درهم. هادو واش كيقول لهم هذا؟ هذيك المليفه، هادي المليفه الغليظة، هي مليفه غليظة هذيك. هادي مليفه غليظة ديال البرد دابا حاليا. هادي شحال ال copeau هذا؟ 200 درهم. 200 درهم. ها هي في اللوينات ديالها ديال طنجه نيت، ديال طنجه، ديال طنجه. وخلاص راه عنده جوهره في الشكيلات. جوهره هاد ال copeau شحال؟ جوهره 200 درهم، 3 متر و30، وافيه في العبار، وافيه في العبار. ها انتم. وكاين هادو ديال التكاشط شفتوهم ها همايا. راه تبارك الله عنده المحل غزال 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 غزال، وفيه تويبات زوينين شفتوهم، فيه تويبات الفن الفن الفن. ها انتم. وحتى الاثمنه راه جد جد مناسبة شفتوا فن. ها انتم غزال. بالنسبة لهذا اللي حمقني هذا فن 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 غزال. شفتوه؟ الدرير بحال تحت. غزال غزال. ها انتم راه تقريبا هاد العواشر هادي راه تقريبا كلشي غيلبس الكمخه في هاد العواشر، كلشي غيلبسها. ها انتم بالنسبة للنعت انا غنوريكم الاخوات النعت ديالو. ها انتم راه خلاص عنده تويبات غزالين حتى ديال الفصاله ديال المونطوات. ها انتم كيف ما كتشوفوا معايا، ها انتم شفتوا كاين ثاني كذلك. ها انتم بالنسبة للنعت ديالو انا غنوريكم. ها انتم البنك الشعبي كاينه المختبر ديال السعادة، شفتوا؟ ها انتم المختبر ديال السعادة راه جا مدرق بهذاك الكاميو. البنك الشعبي كيف ما كتشوفوا هذه هو الشارع اللي فيه الموظفين، جا حدا هذا ال optique. ها انتم ها هو اثواب كمال، هذا هو المحل اثواب كمال، هذا هو الشارع ديال الموظفين كيف ما كتشوفوا معايا. ها انتم هذا هو المحل، هذا هو المحل اثواب كمال، شفتوا؟ لا راه صراحة تبارك الله عنده تويبات غزالين غزالين فنين كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهذا نسى لي السمية ديالو، هذه ريحانة، هادو اثواب ديال ريحانة كاملين عنده، شفتوا؟ هادو التويبات كاملين ديال الريحانه كاملين عنده شكيلات. وبالنسبة للمحل كيف ما قلت لكم هو هذا، ها انتم في الشارع ديال الموظفين. الاخوات من بعد ما جيت من انسكان ومن الموظفين درت لكم جولة عند السيد اللي كيبيع الاثواب، صراحة عنده تويبات غزالين، غنوريكم اللوينات اللي خضيت، تويبات ديال الجلالب اللي خديت العواشر ان شاء الله. كنت قلت لكم مشيت للانزكان على قبال هاد المخيدات هادو، ديت معايا وحيده راه حيدتها من المخدات، ديت معايا وحيده باش نزيد جوج مخيدات من هادو. الساعة ملي مشيت ما لقيتش بحال هاد التريت في انزكان كامل، ما لقيتش بحال هاد اللون هذا، يا اما كنلقى foncé عليه اولا كنلقى بارد عليه هاد اللون هذا. المهم ملي عييت صافي ضروني رجليا ما لقيتش سميتو، وانا نجي عند محمد جبتو ليه، قلت ليه محمد هاك هاد سميتو جيب لي هاد المخيدات هادو، جيب لي هاد اللوين. قلت ليه السيد اللي صيفطيني عليه راه عنده، راه قال لي راه الثوب ما بقاش. المهم هو راه غادي يعرف منين غادي يجيبو. هنايا الاخوات غنشارك معكم التويبات اولا اللي خديت، التويبات اللي خديت انا وبنتي العيد ان شاء الله بالسلامة ان شاء الله باذن الله. بالنسبة عرفتي شنو نقول لكم، الموظفين عامرة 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 بالناس، عامرة بالعيالات كيتقداو العواشير خصوصا. شوفوا اللي بغات تفصل اولا بغات، خصوصا اللي باغيين يديروا الراندا، هذه هي الوقيته، راه تقريبا لا الراندا ولا الطرز، هذه هي الوقيته باش تحطوا الجلالب ديالكم العواشر. كيف ما قلت لكم الطرز ولا الراندا ولا سميتو راه كيكون عليهم الخياطين واحد الضغط. المهم حتى نشارك معكم ان شاء الله. انا والله ما بقيت ما عرفت كاع عند من غنحطها، باقي لحد الان ما عرفتش شنو عند من نحطها، واش نحطها عند مينا صاحبتي الخياطة او لا غنحطها نشوف شي خياطة اخرى. الا لقيت مينا عندها عامرة اولا شاده الخدمة ديال ال commande غنشوفها، يا ربي ما نلقاهاش حبسات، شدات الخدمة وحبسات، هذيك الساعة غنشوف شي خياط ولا خياطة واحدة اخرى غير هنايا في طراس. انا بالنسبة للتويبات الاخوات خديت هاد الثوب هذا، شوفوا لي هذا. بالنسبة لهذا الكريب ديال كوريا هو اللي خديت كوبو جوج ونص كيف ما كتشوفوا. هذا الاخوات جوج ونص، خديت هذا الثوب هذا. هذا الاخوات كراميل، غير كيبان لكم مع التليفون مع الشعه كيبان لكم في سميتو بحال باهت شوية. هذا راه الكراميل كيف ما كتشوفوا. وبالنسبة لبنتي خديت ليها خديت هنايا كوبو، خديت جوج ونص، وهنايا لبنتي خديت ليها متر وثمانين باش ندير ليها جليليبيه في الكحله في الكحل. خديت لها متر وثمانين، خديت الملاك متر وثمانين، وخديت ليا انا هذا باش نحطو سميتو. بالنسبة للاخوات غنوريكم تقريبا غنحط لكم شي تصويره لا لقيتها غنحطها لكم هنا، غنوريكم الشكل اللي بغيت ندير. بالنسبة لهذا الاخوات بغيت نخدمو بالابره الشرقية. انا ما صراحة عمرني ما درت الابره الشرقية. العام اللي فات درت الراندا، هذا العام قلت غندير الابره الشرقية. هذا الاخوات غندخل معاه هاد الثوب، شفتوا هذا راه شحال هادي كان جابو البشير، شفتوه هذا اللي كيجي الموسلين ديال الصقلي كيف ما كتشوفوا. انا نوريكم هذا راه كان جابو البشير شحال هادي، شفتوه ها انتم كيف كيجي. وهذا راه طار الاخوات هاد الثوب هذا خديته على اساس باش ندير جليليبه بقفطان كيف ما كتشوفوا معايا هكا. ودرت ليها هاد الكراميل هذا من الفوق. شفتوا يعني غندير جليليبه سميتو جلابه بالقفطان ديالها، كتجي بحال هكايا. المهم راه تنخيطها، وهذيك الساعة ملي غطلع غنشاركها معكم. بالنسبة لملاك خديت ليها الكحل، ها نتوما خديت ليها جليليبه في الكحل، ها نتوما غندير لها جليليبه في الكحل، وتا هي غندير لها بال سميتو غنديرها لها بالابره الشرقية، وغندخل ليها هاد التويب هذا. بالنسبة لهاد التوب كان عندي هذا ديال المسلين حتى هو، غير هو ماشي بحال هذا اللي عندي هذا. شوفوا لي هذا، ها نتوما هذا جاي في الباج، شفتوا جاي في الباج، وغندير ندخل معاه هاد الكحل هذا. شفتوا غندير لها قفيطين لتحت بحال هكايا، قفيطين في الباج، شفتوا، وغندير لها هاد الجليليبه هادي في الكحل، شفتوها. ايوا هادشي اللي كاين، هادو هما التوابات اللي خديت. بالنسبة لهاد الموسلين الاخوات، هذا كان عندي، عرفتوا هذا راه شحال اللي هو عندي، هذا راه كنت خديته على اساس باش نفصلو انا، باش نديرو زعما جليليبيه قفيطين كيدار تحت من الجلابه. الساعة ما كتابش غنفصلو الملاك، وانا ملي عندي هاد الموسلين هذا في الكحل غنديرو ليا، وهذا غنديرو الملاك. شفتوا غنديرو ليها جليليبيه بحال هكايا بالقفيطين ديالها في الكحل، ها نتوما. وبالنسبة ليا انا غندير هاد الموسلين هذا، شفتوا غندير هاد الموسلين هذا وغندير معاه هاد الكراميل. شفتوا واخا صراحة كنت بغيت زعما ندير انا وبنتي ماتي، ولكن ما لقيتش شي تويب بحال هكا. شفتوا ها نتوما ما لقيتش شي موسلين تقريبا في هاد اللون هذا، يعني الموسلين ما غاديش يكون في هاد اللون هكايا. شفتوا يعني انا خديت لها غير درت لها غير هذا مع الكحل، وانا غندير هذا وغندخل معاه هاد الكحل هكا. شفتوا غادي يجي زوين، خصوصا بالابره الشرقية، وغات فاطمة الزهراء غتعرف كيفاش دير ليا الابره الشرقية. المهم تنشارك معكم ملي غنبغي نديهم عند فاطمة الزهراء الخياطة، اولا لقيت عندها شي تويبات اولا شي شكيلات ديال الابره الشرقية غنشاركهم معكم. وحتى الخياطة امينه ثاني كذلك، الا مشيت عندها ولقيتها حبسات الخياطة اولا شدات les commandes اولا شدات الخدمة ديال الناس، راه حيت هي كتحبس على بكري، هذيك الساعة غنضطر غنشوف شي خياطة اولا شي خياط غير هنا في طراس، اولا نخدمها بالراندا، حيت حتى واحد الفكرة عندي ديال الراندا، غندير شي راندا خفيفة من غير السفيفه اولا العقاد، نقدر ندير شي حاجة ديال الراندا خفيفة. ايوا هادشي اللي كاين الاخوات. المهم حتى نمشي ان شاء الله عند الخياطة اولا عند سميتو فوزيه دائما الزهراء، وهذيك الساعة غنشارك معاكم الحويجات اللي عندها، وحتى نكتب لكم ال numéro ديال التليفون حتى الاخوات اللي باغيين يتواصلوا معاها وباغيين الطرز بالابره الشرقية غنشاركها معكم. المهم كنتمنى هاد la vidéo تستافدوا منه، وما تنساونيش اخواتي من ال like، وشكرا الاخوات كاملين اللي تلاقيت معاهم في انزكان وتلاقيت معاهم في الموظفين، شكرا لكم بزاف بزاف، الله يخطيكم. وصراحة نحبكم على راسي، لان صراحة اي وحده كنتلاقى بها كتقول لي رشيده راه ما كناش كنعرفوا شحال من محل، وبسبابك عرفنا المحل وكتجيبي لنا الهميزات وكتجيبوا لنا شحال من حاجة. شكرا لكم حبيباتي، شكرا، لا يخطيكم ولا يحاشمنا يا ربي. المهم كيف العادة ما تنساونيش من ال like ديالكم، ونتلاقى بكم في فيديو الجاي. مع السلامة.